إنهاء أي موضوع؟ موضوع بشار، إنه بيخلص الموضوع في سوريا في خلال أشهر، إنه على أساس إنه تغيير السلطة في سوريا. طلب ميزانية ضخمة مالية حدود 2000 مليار دولار. وشرح لنا بندر خطته في كيفية بيحاصر دمشق بأربع خمس فرق، كل فرقة فيها 3 بازوكا، بيضربوا البازوكا بتحصل فوضى في دمشق، بيروحون قصر الجمهوري بيشلون بشار. هذا اللي شرحه، وفي كان موجود 50 واحد مش أنا يشهدون على هالكلام. أنت كنت موجود؟ وأنا أرسلني الشيخ حمد، شفت الملك عبد الله وتكلمت وياه في الموضوع، وحتى بقول أشياء لأول مرة تنقال. وأنشئت غرفتين عمليات، واحدة في الأردن واحدة في تركيا. هو الهدف إنه إدخال سلاح. وتركيا كانوا يقولون لنا إنه إذا زاد العدد عن شيء معين إحنا بندخل سوريا ونحتل جزء وبنرجع الناس، فهنا معناته مزقت سوريا أنت. فأنشئت هاي غرف العمليات، وتم، وكان فيها مندوبين سعودي، قطري، تركي، أردني، الأمريكان كانوا موجودين، وكان كل شيء يمر من خلال اللجنة، هذه اللجنة، سواء هنا.